قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube، تنسوش ديروا j'aime. هي انت واقيلا اللي قدامي ماشي هو عمر. انا السي دريس ما بغيناش نوقعوا في مشكل مع الحاج، الله يهديك فهمني. في الحقيقه في الاول كنت شاك، ولكن دابا تاكدت 100%، وانا سيدي كنتحمل المسؤوليه. شنو دابا، نبقاو ساكتين على هادشي ولا نبلغوا السي الحاج؟ اش غنديروا دريس؟ ما غنعملوا والو حتى تبان لينا المناسبه، وديك الساعه غادي نتكلفوا. على كل حال انا خصني نحيد المسؤوليه عليا، وإلا قررتي شي حاجه انا موجود. الله يعاونك. ما بقى بيناتنا والو. وصافي خمي عربي ونسيتو كل راجل خصو فيه حوايج. الله يتسع لا حشومه هادشي اللي كديرو، خصكم باش تعاونوني ساعة صدقتو نتوما مالين فعلا. الحقيقه السي العربي راه ما كناش عارفين. انت طيب كل ما فهمتي على سولي كاع. يا عربي. ما كاين والو امي، والو والو امي، هادشي ديالي انا، ديالي انا امي. صافي الله يخليك دخلي في حالك. وصافي بالرضا العربي، حتى دابا راه ما وقع والو. امتى بغيتي نمشيو عند المحامي، دابا ولا من بعد؟ خليك الغدا. العربي العربي نعرف الشيطان امينه، راه ما كنتش كنعرف اختك، وباش ترتاح ليا ترتاح وتبقى بخير مع راسك، مستعد نمشي وانا وياك عند المحامي ونقول ليه باللي انا اللي بدلت الباليزه وبامر من عزيز، وفوق هادشي كله مستعد نقولها حتى في المحكمه، واللي وقع يوقع. اش بغيتي السي العربي؟ اخي عيب تخرج من الحبس وعزيز يدخل ليه، وهذا هو المهم. شوف السي العربي الله يهديك، غير كون هاني من هاد القضيه، ضربها على راسك. الو، كنسمعك يا اخي، راني كنسمع. ايه نعم، ولكن خليني ندوي، وخليني ندوي اصاحبي وبزاف. السلام عليكم السي شامي، الله شكون اللي يخليك كان داك الشيء مبلوكي؟ كيتبلوك. حبس، حبس. ما بقاش نعاود هاد الهضره، واللي قال لك شي حاجه الله يخليك قول ليه راه السي عمر هو اللي قالها ليا، وانا اللي كنتحمل المسؤوليه. تفاهمنا؟ السلام عليكم. خاي عزيز، شاد الحال اخويا؟ كدير ليا ديما ساد الباب، نضرب ال tour، ندوز عند السي الشامي، ça se fait pas. اضرب ال tour ولا ما تضربوش، هذاك الشغل ماشي شغلي. خاي مالك على هذا الفضول؟ واش عاجبك راسك؟ انا شويه شويه ماشي بزاف. واش تتحس براسك انت بوحدك كاين في هذه الشركه؟ والله يا ودي وما السي كاينش عزيز. اللي يوقفك عند حدك؟ لا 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 لا، ما قلتش هادشي يا سي عزيز، ولكن غير اشرح لي شنو، انا ما فهمت والو، الفضول ما فهمت. واش ما فهمتيش ولا ما بغيتيش تفهم؟ بصراحه سي عزيز، نعم. الطريقه باش كتصرف انت وكتعامل مع الناس كتمشاش معايا انايا. وانا غنشرحها لك بطريقه اخرى اللي كتتلاعب معاك انت. تفضل، تفضل. شتي انت وباك بحال بحال، ماركه مسجله فوتوكوبي. انا والوالد؟ نعم. هو سيدي هادشي راه طبيعي، يعني ما كاينش شي حاجه جديده، انا بحالي بحال با، c'est normal. ها تفضل تفضل تفضل. لا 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 لا. تفضل تفضل تفضل، خذ راحتك يا سي عزيز، خذ راحتك، جلس جلس جلس. لا مع قرانك كنفضل نبقى واقف. واحد القضيه سي عزيز، قلت لي قبيله شي تصرف ما تصرف، ها كي التصرف ديالك كي جاك؟ ها؟ شوف اخي. نعم. علاش بلوكيتي الشك؟ انا اللي عطيته الحق، وانا اللي طلبت منه يوقف الشك. عندك شي اعتراض؟ لا انا غير شنو؟ لا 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 لا، شنو؟ ايه عزيز، خساره خساره، كنت حاطك في نزله مهمه، خساره خابني فيك، وليتي يوم على يوم في عينيا كتنزل. دابا انا اللي بغيت دابا نفهم. بغيتي تعرف علاش وقفت الشيك؟ وقفتو حيت الارض ديال المشروع ما صافيهاش، وباقيه تبعها اجراءات اداريه كثيره. واش تشوفني انا غادي نرمي فلوسي في الخلا؟ لا. لا لا. درك علي وجهك. يلا اش كتسنى؟ سي سعداوي، سي سعداوي، je crois باللي العبادي حاصل. خلي داكشي اللي في يدك وسير شوف ليا اش كاين. كيف زعما ما لقيتي والو في التقرير يطلب الحاج عبد الغني من المفضل؟ ولو اشاره او ملاحظه من هذاك الشيء اللي حكى لي الحاج عبد الغني. هادشي كيحير. وكيتناقض مع كلام الاستاذ حميد. واش غادي ندير لك؟ الاحتمال اللي كان عندنا صدق ماشي هو هذاك، وهذا التقرير راه ما غادي يفيدنا بوالو. وعزيز، توصلتوا بشي حاجة جديدة عليه؟ راه تحت الحراسة بلا ما يشعر، وكيظهر لي باللي ريحته بدات كتعطي. وكيف قال السيد العميد، خصنا نزيدوا في تكثيف جهود المتابعة والتحريات عليه وعلى جميع العناصر اللي تتصلوا به. واش انت متاكد من هادشي اللي كتقول السي بن الدين؟ انا سي بن الدين اي متاكد ومستعد. هاد الهضرة كلها اللي قلت لك دابا نقولها في المحكمة. مستعد تحمل النتائج ديال الشهادة ديالك، لان هذا الاعتراف اللي كتصرح به قدامي راه فيه خطر عليك، ومن واجبي نبهك ليه. مستعد، نعم اسيدي، غير شوف خدمتك maître. قلتي لي هذا المسجون المسمى الوفي فعلمو ما قام به عزيز من افعال وتصرفات. c'est vrai استاذ، c'est vrai، وعارف القصة وهو اللي جا مع الدار في الخطبه. ايه، والوفي راه عارف كل شيء على عزيز، وانا اللي عليا هو انني هنا كنعاود نقولها، عزيز هو السبب في كل ما جرى لامينه، وهو اللي اتفق معايا النهار الاول باش نبدل لها الباليزه. هضر لك استاذ، كاين شي امل ولا؟ ما كان ما خبي عليك، الامل ضعيف، لان عنصر الاثبات في شهادة بن هدي ما متوفرش، والمحكمة لا تدين لانها مجرد اقوال بعدا، والمحكمة لا تدين المتهم على مجرد اقوال. Bon، شنو هو الحل؟ الحل هو نحاولوا نوجدوا شي عنصر اثبات كافي للادانه، والامل هو الوفي. انا غادي نشوفو ونحاول نعرف اش تحت من راسو، ويمكن نطلب تصريح شهادته قدام المحكمة الى جانب بن هدي. حليمة، حليمه، فينكم؟ فينكم حليمه؟ انا الحاج انا، على سلامتك جيتي. ايه جيت، بحال ما كاين حد في الدار، ما دار ديال الباب طلع، ما راه ديال الباب اللي دخل ولا اللي خرج. هاد العصاب كانت نعصابك، راهي كنا طالقين التلفزيون بالجهد وما سمعت. الحاج انا ما مرتاح لا هنا ولا لهيه، فهمتي؟ خليني نرتاح فاك. قياس الخير عليك يا سيدي، ما كانش. ما كاين غير صداع المشاكل. عرفتي اش غديري؟ عطيني كاس القهوة من بعد. واخا واخا سيدي، هو الاول هو الاول. السلام عليكم ورحمة الله. أيام قلائل تفصلنا عن حلول شهر رمضان المبارك، الشهر الذي يتميز عن غيره بالنسبة للمسلمين كافة والمغاربة على وجه الخصوص، مما يواكبه من عادات وتقاليد أصيلة. وللإعداد لهذا الشهر المعظم تعقد عدة اجتماعات بمختلف العمالات والأقاليم، وهو الاجتماع الذي عقد بإقليم بركان تاوريرت تحت إشراف عامل الإقليم السيد محمد. لطيف يا لطيف، ما كنعرفها. الإقليمية والمحلية ولتقييم الأشواط المنجزة في شتى المجالات. ما كنعرفها شي فين كتحط هادشي. الاقتصادية والاجتماعية، تعقد مثل هذه اللقاءات الدراسية. وقد كان الإعداد لشهر رمضان الذي خذ يقترب الحاج. بحلوله أهم محور رئيسي لهذا اللقاء، بحيث تم تقديم تقرير مفصل عن مستلزمات هذا الشهر المعظم. فين هي نوال؟ باقي ما جات؟ لا جات. وفين هي؟ راهي في بيتها، ملي دخلت وهي سادة عليها. ثقافية وترفيهية. مالها؟ فجاء التأكيد انت عندها شي مشكل ولا؟ إلى إذا الجانب مزيدا من الاهتمام. جاوبيني. وكيفاش غادي نجاوبك وانت مقلق ومعصب؟ انا لالا ما مقلق ما متعصب، اتكلمي. شوف الحاج، خصك تبطر بضريب الصداق ديال نوال وعزيز، عرفتي اشنو كنتسناو؟ مالها تشكات عليك؟ بخصوص هذا الجانب. مالها زربانة على الزواج؟ ياك هي بنفسها قالت لك خليني نفكر، ها؟ وانا متفق معها، ها؟ بصراحة الحاج، خصك تحدد موعد مع عزيز، راه كيف قلت لك ولد الناس وما غاديش يلقاو احسن منه. وبيني وبينك راني بديت كنشوف نوال بحال الا ما باقيش باغية، وانت عطيتي الكلمة للراجل، ما خصكش تخرج على كلمتك. المتعددة الحاجة. عليها بعمل دم السلطان الفداء السيدة. الحاجة، واش بنتنا شيط علينا؟ الثانية للمعاقين. اي شاب يتمناها، وانا عمرني ما رغمت عليها شي حاجة ما كتحملهاش، فهمتي؟ ايوا حتى لينا الحاج، حتى يفلت الولد من يدينا. بعمل السلطان الفداء. أمضرا، كيف دايرة حالته؟ باين عليه التوتر والقلق. خليه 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 يطيب على خاطره، ومن بعد نجيبو لك في طبق من ذهب. دخل بحالك. سي عزيز، اهلا وسهلا. ايوا انت هناك عندنا وحنا ما فخبرناش، شحال عندنا بلا راك هنا. سي السلاوي الله يخليك، الله يخليك عفاك، علاش انا هنا بالضبط؟ عيني عينك، انا غادي نشوف معاهم علاش ونجي نهضر. ما بالك السي العبادي؟ شفت غير راسي هنا انا محبوس، ما شفت لا عبادي لا والو. سي السعداوي الله يخليك. السي العبادي، ها السي العبادي. سيدي مالك؟ الله يخليك، واش انا غنبقى نتسنى بزاف هنايا؟ تصور ما يمكنش قطع الكتيبات وشي خدمة ما. السي العبادي، انا اللي كيهمني راه خليتوني بزاف هنا وراه ما عنديش غلط. تصور يا اخي لو ما وصلت وخلوني غرقت. راه انا اللي خليتوني غرق هنا. نصبر نصبر. إذا سيرجيو. سي عزيز تفضل تفضل. كتب السعداوي. سي عزيز تفضل تفضل جلس. سي عزيز مالك مقلق؟ معلوم متقلق بهاد التصرفات، وسير واجي وهاد الانتظار، وزيد وزيد وزيد. ما كاين باس، من مصلحتك ومصلحة الجميع. هدفنا ومهمتنا هي نبحثوا على الحقيقة. أنا اللي كنطلب من الله هو أنه تبان هاد الحقيقة، لأنني عييت عييت عييت، بغيت نرتاح. الحقيقة الوحيدة اللي ترتاحك هي قضية المفضل. أنا راه قلت لكم من قبل ما عندي حتى علاقة مع قضية المفضل. هادشي كتقولو انت. على كل حال خلينا من هذا الموضوع، غادي نتكلم معك حبيا وخارج كل الرسميات وفي موضوع آخر. موضوع آخر؟ اش من موضوع؟ قضيتك انت وأمينة. أمينة؟ اسمع مزيان السي السعداوي، أنا مع هاد خيتي ما كانت عندي حتى شي علاقة، وهذا راه غير باطل بغات تنزلو عليا. شوف السي عزيز، هادشي كيمكن له يوقع لأي واحد، وهاد الحقيقة الواحد مع الأسف ما يقدرش ينكرها، غير خصو يحاول يصلح الخطأ ديالو ماشي يزيد فيه. وهذا ماشي معناه انهزام، بالعكس هذا الرجوع للحق، والرجوع للحق فضيلة. كنت تيقن السي السعداوي أنني ما عمرني في حياتي غلطت مع هاد السيدة هادي، وتأكد أن هذا باطل بغات تحطو عليا. عرفتي علاش؟ لأن ولاد الحرام ما خلاو لولاد الحلال في هاد الزمان ما يديروا. سي عزيز، كنشوف بلي ما كاين حتى شي فائدة في الكلام معاك. في هاد الحالة كتدفعني نتاخذ اللازم معاك. وجد راسك، غادي نقدمك لوكيل النيابة، هو يتخذ القرار ديالو. سي العبادي. وي. عزيز راه تعبان شوية، خصو يرتاح. تفضل معايا من هنا لهنا سي عزيز، تفضل. بشوية عليه، بشوية عليه وليدي. خليك عمي، خليك عمي، ما تخافيش انا عايشه. سيري وجدي لي فراش. يلا بريدي. غير بشوية، غير بشوية، بشوية بشوية عليك. لا ميل ميل، هاكذاك بشوية. بابا شد من اللور، شد من اللور عمي، زيد زيد. شوية شوية. الله. على سلامتك اخاي في دارك. لا حول ولا قوة إلا بالله. ابا هذا مكتب الله. امي. شوية شوية احمد، شوية شوية سعد، شوية زيد شوية. عندك خليها بريك، بشوية. بلاتي بلاتي. شوية شوية شوية. خليك خليك معيشة. شوية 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 شوية. نحط عندك راسو، عندك راسو، عندك عندك راسو، عندك شوية شوية. لا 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 ماشي. تكلم عزيز، ماك سكت. شوف فيها، هز عينيك. حشمتي، عندك الوجه اللي كيحشم. بنتي على حقيقتك. ايوا فين هو اخلاص والنزاهة ها وفي سبيل الشركة؟ ها ماشي بعيد تكون انت هو السبب في قضية المفضل. كيفاش؟ ايه انا المفضل هو الوحيد اللي كان كيعرف خسايلك وعملك الخبيثة. لا نقول لك العم زيدي، ما عندك ما تقول. انا مزاوج فيك. شوفي لوجه الله، ارحمني، انا مزاوج فيك. هذه التوبة. انت تستاهل الرحمة، انت خصك تمشي فين تربى. العار ديال بنتك نوال. ما تعاودش تقول لك اسم بنتي على فمك. اللي بغيتي نعمل، اللي بغيتي نعمل سيدي نديرو، غير ما تعلمش البوليس. واش بغيتي ندير معاك؟ اولا غترد هذوك ثلاثة الماكينات اللي سرقتي. ردوا معاهم سيدي، هما موجودين. والفلوس كلهم اللي اختلستي تو ما رجعوا. وغدير دابا اعتراف بجميع الاعمال اللي قمتي بها ضد هاد الشركة. يلا جلس هاك. تفضل. يلا اكتب. أنا الموقع أسفله مسمى بعزيز إلى آخره. شوف سابغني طلبتي مني باش نشوف فيك ونتكلم معاك، وانا دابا كنشوف فيك وكنتكلم معاك. ما عرف علاش ما سولتينيش علاش انا درت هادشي، ما عرفتش علاش، ومع ذلك انا غنجاوبك لانك السي عبغني كنت كنتاخذك المثال ديالي، المثال الاعلى. قلت مع راسي سي عبد الغني ما جاش وصل لهادشي اللي هو فيه، لابد تا هو ملي كان قدي دار شوية تحرميات في السوق باش وصل لهاد الجاه وهاد العظمة اللي هو فيها. وتا انا قلت مع راسي منين نوصل للسن ديالك ديك الساعة ندير تانا الزيادة للسكن ونتهلا في العمال وما نسمعش غير نفضل واحد، نسمع 20 نفضل. عرفتي السي عبد الغني، نهار اللي دخلت لهاد الشركة دخلت على اساس باش نخدم بالضمير والنزاهة والاخلاص. مع الاسف ما عمرهم وصلوني للمكتب ديالك. والنهار اللي فكرت ندير التحرميات والتخلويض وصلت للمكتب ديالك، وماشي غير المكتب، وصلت حتى لبيتك حتى لدارك. سي عبد الغني شنقول لك، هذا اعتراف شفوي، وهذا الاعتراف الكتابي. دير بها السي عبد الغني اللي بغيتي، انا راه الاشارة ديالك. غير هنا غير هنا. عزيز؟ نعم. ياك لاباس؟ صافي خويا صافي، انا صافي مشيت، انا طفرتها، انا غرقت ومشيت، وهذه الاخرى ليا. ياك لاباس؟ مالنا قول لي اش كاين؟ ياك قلتها لكم، انا قلتها انتم ما سمعتوش كلامي. انا قلتها لكم، قلت لكم اودي اجي نتفاهموا مع المصيبة ونعطيوه داكشي اللي بغا ويبعد من طريقنا، انتم ما بغيتيوش. عزيز برد غير بشوية عليك، ما تغوتش، راك جالس في قاع داري. الله يهديك. واش كتكلم على حمادي؟ شوف عافاك تفاهموا معاه، شوفوا له شي حل، ولا راه غنمشيو كلنا للحبس، هو اللي غيصيفطنا. حمادي اللي قال لك هادشي؟ انا صافي، انا سالا معايا، انا يا ذبحني حشني وخلاني على الدص. عزيز. نعم اسيدي. الله يرضي عليك، الا ما فسر ليا رانا ما فاهم والو من هادشي اللي كتقول. حمادي يا سيدي، حمادي عطى اسراري، انا عطى اسراري كلها لعبد الغني، وبالحجه الثابتة والبرهان ضدي انا. او البوعزاوي هذا ماشي وقت تفلي عافاك. البوعزاوي راه ماشي وقت تفلي البوعزاوي. حسين صافي برد سير تجلس بعدا، سير تجلس. اجلس اخويا عزيز، وبرد فيك الدم وعاود لي احكي لي شنو كاين باش انا نفهم. منين غنبدا؟ منين شنو غنقول؟ انا تلفت، انا تلفت، ما بقيت كنعرف والو. اسيدي بدا من الاول. حمادي يا سيدي، حمادي. انتوما هادو زيدوا خذ زيد خذ. نزل. واش عرفتوا علاش صيفط لكم؟ هذه اول مرة كتجيو لعندي هنا جميع للدار، وبلا شك باغيين تعرفوا علاش. علاش؟ باش تقول لنا رايك وتعطينا قرارك النهائي في الورطة اللي طحنا فيها. علاش ما تقولش في هذا الخطر اللي كيهددكم جميع وفي المدرتو كطيحوا في يدين البوليس؟ واش عرفتوا دابا علاش؟ علاش؟ لانكم ماشي رجال، ما يمكنش انسان يعول عليكم. Vous n'êtes pas des businessmen. رجل الاعمال كيخصو يكون قوي، كيخصو تكون عنده اراده، كيعرف اش كيدير، كيلعب اللعبة اللي ما تخليش الاثار. انت السي البوزاوي، انت اللي خلقتي لي هاد المشاكل من البداية حتى بغيت تغرقني معاك. انا؟ ايه انت. كون ما صيفطتيش هذيك الرسالة للحمادي ما كناش نطيحوا في هاد الورطة اللي حنا فيها الان. ها هو دابا ولا كيهددنا بها، كيعمل لي ال chantage. اما انت السي عزيز خطأتي واحد الخطأ كبير، مشيتي كتعلم البوليس بقضية الوفي. واش كتعتقد مع راسك انك تنيتي؟ بالعكس، عطيتي فرصة باش يتقوى علينا ويديرنا تحت يديه. شكون قال؟ شكون قال؟ حتى هو غادي تكون عنده علاقة ومتفق مع ذاك معيزو. معيزو غير مرة تشوف شوية فلوس وهو ساكت حتى تبرد القضية. راه لا بردت القضية من الناحية ديال معيزو، ها هي شعلت من الناحية ديال عبد الغني بداك التوقيع اللي التعاود اللي سنيت له انايا. ما علينا غير نرجعوا الالات للحاج عبد الغني ونشوفوا شي حل مع هذاك حمادي اللي يبعدوا علينا. فاطمة الله يخليك، الله يخليك ويطول عمرك، الله يخليك ردوا عفاك العائلات غدا في الصباح، عفاك ردوهم الله يخليك. وعليه لا باش نتفرغوا شوية لهذاك حمادي حتى هو. اما انت السي عزيز حسابي انا وياك هو الاخر. حسابك معايا هو الاخر. علاش انا شنو داير؟ انا ما درت والو. شنو درت؟ لانك انت هو اللي بقيتي كتنفخ في العافية حتى شعلات. المهم نعم دابا خاصكم تفضوا عليا قضية حمادي، تنحوا عليا من الطريق قبل ما ديك العافية ديالو تشعل فينا كلنا. هزوا عليا الجرد هلال. ما كاينش مشكل، قلت لك ما بقى حتى شي مشكل. ها هو بان على حقيقته قبل ما يخرج على الشركة ويخلينا جالسين على الدرس. صافي يا بابا ما تاخذش على خاطرك. الحمد لله اللي باقيين ولاد الناس اللي كينقذوا الموقف بحال هادو اللي نقذوا لنا الشركة. ها انت رجعتي على كلامي، يا قلت لك ما غاديش تلقى ما احسن منه، غير نتوما الله يهديكم ما عرفتكم شي مالكم هاد الايام تقلبتوا عليه. على من تتكلمي لاله؟ وعلى عزيز. ويلي ولا لا الله يجيبك على خير. اسمعي حلي مزيان عقلك، هاد السي عزيز بان على حقيقته، مشى في حاله وعمرك ما بقيت تشوفيه. ويلي استغفر الله العظيم، شنو كنسمع؟ لا مالو؟ كيف وقع ليه؟ ايوا علاه هو غادي يلقى احسن من بنتنا نوال؟ بنتك نوال، بنتك نوال لا لا كان غيعملها قنطرة باش يوصل لاغراضه ويستولى على الشركة. ماري كيفاش؟ علاش شنو عمل؟ شنو عمل؟ شفار. شفار؟ قمار، شلاهبي، مزوير، ديب من دياب الكبار. نزيدك ولا بركة؟ لا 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 لا، ما يمكنش الحاج عزيز يعمل هاد الشيء كله هو. انا هاد الشيء ما يدخل لياش لعقلي. هذا هو عزيز اللي عملناه بحال ولدنا وكان عملوه بحال ولدنا حتى لحد الان غدر بينا. نوصيك ونزيد نوصيك، عندك زعما تقول مع بالك يجي لهنا ويزوق فيك. عاودني منك. 1 2 3 اكسيون. كنشوف حويجات با كيتقطع لي القلب مهمتي. ما هو فال عليه. بشوية بشوية بشوية. خلينا خليه غير تما غير. خلينا. الحمد لله الحمد لله، شوية شوية يتبرد بعدا. الله شوية الوالد ياك؟ الحمد لله لاباس. عبد الرحمن فين وصلت القضية ديال هذيك السيدة؟ امينه القضية ديالها تحالت على المحكمة. هاكي طوي هادي هاكي. شنو؟ قميجتك؟ قميجه؟ قميجه مصبنه وراها تصلحات دابا تطوى صافي. هادي انا كنصلح فيها. انا كنطوي لك هادي يا با. اشنو مالك با؟ صافي صافي عرفت. بغيتي الماء شريبه؟ عطية شربها عمر. شوفوا شوفوا بلاتي الله يخليكم غير بلاتي انا غنشوف. اشنو بغيتي يا با؟ شنو؟ بغيتي الكبوط ديالك؟ ها الكبوط؟ راه حمد داك الكبوط يخليك. راه نغطيه الا يكون جا البرد. شنو البرد عمر؟ خلاص اوليدي راه الصد عليه. عمر لا بركة. عمر يا ميمتي الله يهديك، غير بغينا نشوف واش بغا. الله يهديك ميمتي. واه وصافي غير بلاتي بلاتي عمي. الكبوط ياك؟ بغيتي الكبوط؟ ها صافي. فيه شي حاجة؟ قريبه عمر شوية. الله يلعن بصح. اش هادشي هذا؟ هذه الرسالة اللي كان عطاها كارسون. شوف شوف احمد، هاد التقرير موقع الوالد بيديه. عمر التقرير وهاد الرسالة هي الحجة اللي كنا كنقلبوا عليهم. خصني نسلمهم للبوليس في أقرب وقت. الحمد لله الحمد لله. تهنى الوالد، غير تهنى وخذ راحتك. الحمد لله. باغي دي الثلث، كدير لي مسخوط الوالدين ال chantage ب 10 المليون. اي انت وعاد غادي تخلي على مستقبلك، شتي على مستقبلك. وخرجتيني على مستقبلي، خرجتي غادي عتقني. تهليتو فيه مزيان؟ تهلينا فيه مزيان، وإلا ما قدوش نزيدوه. شوف غير تهنا، غير تهنا، ما عندوش منين يصدق ولا شي حد اخباره. وقفوا، ما تحركوش، انا حيد هادشي، حيد، زيد زيدهم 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 على السي عزيز وعزيز، يلا.